يا مساء الفل. النهارده هنعمل مع بعض صينيه بطاطس بالفراخ، بس هنعملها بتتبيله رائعه بدون اي مزعبلات ولا حاجات كتيره ولا بهارات كتيره، وبتطلع طعمها حكايه. الفراخ طعمها حلو جدا، والتتبيله كمان سهله جدا وبسيطه. تعالوا كده نسمي الله ونشوف الجمال ده هنعمله ازاي، ونشوف غدانا النهارده هنعمل فيه ايه. بس ما تنسيش لايك وشير، واهم حاجه نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. معايا طماطمتين، ومعايا فلفل رومي حبه سبايسي مفيش مشكله، ومعايا فصين من الثوم ضربتهم كويس جدا لحد ما نعمتهم. وبعد كده حطيت البهار ملح وفلفل اسمر وبس. هي دي البهارات بتاعتنا، بهارات خفيفه جدا بس بصراحه بتعمل طعم حلو جدا للفراخ. وكمان حطيت عصير ليمونه كده، دعكتها كويس جدا، واهم حاجه ان انت تدعكيها كويس جدا. طبعا جبت الفراخ بعد ما غسلتها كويس جدا ونقعتها في المحلول اللي احنا بننقع فيه الفراخ. وبعد كده هاخد التتبيله القمر ديت وهتبل الفراخ. تبلي الفراخ كويس جدا، ودخلي التتبيله دي في كل حته كده في الفراخ، تحت الجلد وجوه الجلد وجوه العظم. بصوا امسكي الفرخه كده اعملي لها ايه، مساج كويس جدا. بعد كده بعد ما تبلت الفراخ وخليتها قمر كده، غطيت عليها وسبتها على الاقل لمده كده ساعه ساعتين. ويا سلام بقى لو عملتيها من بالليل لتاني يوم بتبقى حلوه جدا جدا. تعالوا بقى نحضر صينيه البطاطس. معايا بصلتين كبار قطعتهم حلقات، ومعايا فلفل رومي مقطعاه حلقات، ومعايا معلقه صغيره من الثوم المفروم والبهار، ملح وفلفل اسمر وكمون. صينيه البطاطس بالكمون بيبقى طعمها خطير. ادعكي الكلام ده كله كويس جدا لحد ما البصل ينزل كل الميه اللي موجوده فيه. جبت البطاطس غسلاها ومقطعاها، قطعيها حلقات تكون سميكه عشان ما تتهريش. ونزلت بقى بالبصل والبهار والفلفل، ودعكت البطاطس كويس جدا بالخلطه دي. بعد كده جبت الفراخ رصيتها كده على وش البطاطس، واخدت من التتبيله اللي انا متبلاها للفراخ حطيتها كده على الفراخ. وجبت عصير طماطم، يعني كيلو طماطم كده كنت ضرباه في الخلاط ومصفياه، ونزلت بالطماطم وكوبايه كبيره كده من الشوربه ومعلقتين كبار من السمنه. قلبت بقى الصينيه بتاعتي وظبطتها كده، وجبت ورق زبده بليته الاول بالميه عشان الورق ما يلزقش على الفراخ لما تستوي. وبعد كده غلفتها كويس جدا بالورق الفويل، واحطها على نار البوتاجاز تغلي غلوه بس عشان لما ادخلها الفرن ما تغيبش، يدوبك كده تشكشك كده وتغلي غلوتين زي ما انت شايفه كده. طبعا الريحه كانت خطيره. هدخلها الفرن في الرف الوسطاني لحد ما تستوي معانا. تعالوا نعمل رز حبايه وحبايه. معلقه كبيره من السمنه ومعلقتين كبار من الزيت، وجبت نص كوبايه من الرز، وبقلب الرز لحد ما ياخد لون ذهبي. وبعد كده بنزل ببقيه كميه الرز، بقلب الكلام ده مع بعضه، وبنزل بملح، بنزل بمعلقه صغيره من الفلفل الاسمر. قلبتهم مع بعض كده كويس جدا، ونزلت بقى بالميه المغليه. طبعا الرز المصري الرز قد الميه. اغطي عليه واسيبه يستوي. وطبعا الرز حبايه وحبايه ريحته بتكون قلب العماره كلها. شويه رز سكر كده عسل تحفه. عملت لهم كمان لسان عصفور. وهو ده بقى الكلام. هي دي صينيه البطاطس بالفراخ خطيره يا جماعه، وريحتها كانت تحفه التحفه. اغرفي بقى كده وطلعي البطاطس بالصوص بتاعها، طعمها ما شاء الله تبارك الله عسل كده تحفه. والفراخ كانت ريحتها جميله ومستويه وخطيره، تحفه تحفه تحفه. كده الغدا بتاعنا خلص. ما تنسوش بقى لايك وشير وسبسكرايب، واهم حاجه نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. اشوفك بقى في وصفه جديده ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.